ماشي نقول غايرين مني، وانما ما نسمعش للتعليقات السلبية اصلا. انا ما ندخلش نقرا، انا من النوع اللي ما ندخلش نقرا. ما تقراش كامل les commentaires؟ ما تحبيش نقراش. توجعي قلبك انت. ما نكسرش راسي، يهضروا واش حبوا. c'est au final غاية. بين قوسين. انا اهم شيء انا وصلت وين حابة ومازالني قادرة ننجح وين راني حابه، اما هما مانيش قادرة ندير باش نرضيهم ولا. اهم شيء انه انا فرحانة بروحي وقادرة نوصل وين راني حابه، اما الهضرة تاع